بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زندگی میں ایک بار ضرور یہ دعائیں پڑھیں، انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ ہوگی۔ نمبر 1، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ نمبر 2، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد۔ نمبر 3، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ نمبر 4، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیوز اچھی لگیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔